الخير، ازيكم؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. كل سنة وانتم طيبين. ربنا يعيد على الجميع يا رب الأيام دي بخير. النهاردة أنا جايبالكوا باترونات فيها بغبغانات، عصافير، طاووس. الحاجات دي بتبقى مطلوبة، ألوانها بتبقى مبهجة جدا. يعني بنحط فيها بقى ألوان البغبغانات والطاووس والعصافير، بتبقى حاجات الوانها حلوه جدا جدا جدا. الازرقات، الاصفرات، الاورنجات، الاحمر. الحاجات دي بتبقى مبهجة جدا في اي لوحة في البيت، سواء مرسومة بالزيت او متصورة او منظر مشغول بتي بوين زي ما احنا بنشتغل وكنفا. هي حاجات بسيطة وجميلة، وتوزيعة الوانها زي ما احنا عاوزين. ومقاساتها بتبقى وسط حلوة، ما هياش صغيرة قوي وما هياش كبيرة، عشان دايما المقاسات الوسط هي اللي بتبقى مطلوبة إلى حد ما. سواء للناس اللي عايزة تشتغل بنفسها، يعني عايزة الرسمة متوزع عليها الأرقام وتشتغل بنفسها، أو سواء الناس اللي عايزة تعلق حاجات في بيتها. بتبقى عايزة الحاجات الوسط دي اللي هي يعني 50 في 50، أقل من 50، لأن أنا اتسألت على المقاسات اللي أقل من 50 في 50. فالنهاردة جايبة لكم مجموعة حاجات أنا طبعتها، أنا نزلتها وطبعتها. عجبتني قوي، وهنوزع ألوانها بطريقة حلوة، فإن شاء الله يا رب تعجبكم. ده واحد أهو، ده أول واحد، ده خلاص نزلته تشغيل بإذن الله. يعني ممكن أنزل لكم صورته قريب قوي، الاسبوع الجاي مثلا ممكن تكون انزل لكم صورته مشغول، لان ده انا نزلته تشغيل من حبة حلوين يعني. ادي عصفور اهو على غصن شجر، والورود بتاعته. العصفور ده انا نقيت الوانه ازرق، درجات الازرقات لبني في اصفر. عجبتني قوي، يعني انا نقيتها يعني على ذوقي يعني، مش حد طالبها. مقاس الرسمة دي 40 سنتي في 35، يعني 40 سنتي في 35. مقاس حلو ووسط جميل جدا. انا شايفة ان هو مقاس حلو، ممكن ينفع خدادية صغيرة، ممكن ينفع تابلو، على حسب ذوقكم. اللي بعده ده، معلش هي الصورة غامقة شوية بس اهي احنا عاوزينها باينة كده اهي. هي برضو عبارة عن الطيور دي، واحد اهو، واحد عكسه، واحد فوق اهو، واللي تحت عكسه، واغصان وورود، ما فيهوش اي حاجة غير كده. ده برضو ممكن نلون العصافير احمر في اصفر في ازرق، او احمرات في اصفر او موف، والورود بقى تبقى احمرات في اصفرات، على حسب الناس اللي تحب. في الالوان الطوبي كمان، الالوان الطوبي الناس بتحبها جدا في التابلوهات. بتبقى حلوة اهو. ده مقاسه 50 سنتي، 50 سنتي طول في 40 سنتي عرض، 50 في 40. هو بالطول لان هم واقفين على الاغصان بالطول. ده التاني. التالت اهو. انا عايزاكم تشوفوه، معلش يا جماعة سامحوني. الورق بس بيبرد مني. اهو انا عايزاه يبقى باين كويس اهو. ده بغبغانين على غصن وورق شجر، ده ما فيهوش اي حاجه خالص. ده هيبقى اللعب كله في الوان البغبغانات، هيبقى اللعب كله في الوان البغبغانات، الاحمر الصريح، الازرق الصريح، الاصفر الصريح. المنقارين بقى ممكن يبقوا اورنج، يبقوا احمر. بصوا، انا حابه الصوره قوي، وحاجبه حجمها. هي 35 في 35 سنتي.
انا شايفه ان هي هتبقى جميله جدا جدا. تابلو صغير في اوضه نوم، في على عمود، في انتريه، هتبقى جميله جدا جدا جدا. الوانها هتبقى مبهجه. طبعا انا قلت ليفينج او اوضه نوم علشان هي مش كلاسيك خالص. ممكن في اوضه اطفال. فيعني هي ليها كذا استخدام. ممكن برضو تبقى خداديه 35 في 35 مقاس، ممكن يجي خداديه صغيره، مش وحش. دي الرسمه الثالثه معانا. الرسمه الرابعه الطاووس وجماله وجمال الوانه هيبقى ان شاء الله. انا لسه ما رقمتوش، انا لسه ما رقمتش حاجه غير الاولانيه خالص اللي انا قلت لكم عليها. هي اللي انا اشتغلناها ان شاء الله تنزل مشغوله قريب. دي رسمه الطاووس. ده مقاسه تقريبا 57 في 40، يعني ممكن نقول 60 في 40، تقريبا 60 في 40. بصوا بقى يا جماعه، برضو الالوان هي اللي هتبين الرسمه اكتر. انا عجبتني الرسمه جدا. الطاووس برضو من الطيور، الحاجات اللي بتبقى الوانها، بصوا هو جمع كل انواع الطيور بتبقى الوانها مبهجه. يعني حتى الفلامينكو، البجع والحاجات اللي هي في المناظر الطبيعيه ممكن تلعبي في الوانها زي ما انت عايزه. انا عاجبني ده قوي برضو، من الحاجات اللي عجبتني. وطبعا انا متقله على الرسمه على فكره، يعني انا متقله الرسمه، هي ما كانتش كده في الطباعه، هي كانت خفيفه جدا. فانا مسكت القلم وتقلت عليها عشان اعرف ارسمها، انقلها على القماش واعرف ارقمها ان شاء الله باذن الله. برضو يعني لما نبدا نشتغلها هنزلها لكم في فيديو برضو. بس انا حبيت افرجكم الباترونات دي. زي ما انتم شايفين احنا بنتكلم في مقاسات 35 في 35، 35 في 40، 50 في 40، 60 في 40. يعني مقاسات كلها وسط، مقاسات كلها حلوة، تنفع حاجات طابلوهات لاوض نوم. الطاووس انا شايفه ان هو ينفع صالون كمان. لو انت عندك يعني حاجه ساده ممكن تحطيه الانتريه ساده، او الطقم المبلة عندك ساده، ممكن تحطي معاهم الحاجات دي، هتبقى الوانها حلوه جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله انزل لكم كل جديد باذن الله. وكل سنه وانتم طيبين، اشوفكم على خير باذن الله.